يعني معلش يتحملوني، بجوز أنا شوي هيك أطلع عن الخط شوي. يعني أنا شو بيلزمني أنا بالله عليكم، شو بيلزمني أنا مع احترامي؟ يعني لو وزير مثلا نثرياته 20,000 دولار بالشهر، وإذا بده يجي على محافظة من محافظة لمحافظة بده يكلف فتح 10,000 دولار بس مشواره، يعني بين مرافق وبين سيارة وبين ترتيب. طب صار عندنا 30,000 دولار. طب 30,000 دولار هذولا بيعملن شبكة عنكبوتية تهز حماس كل شهر ب30,000 دولار إعلانات ممولة. بخلي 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 الأرض ترتجف تحت حماس. في إمكانيات مالية، بس وين بنروح فيها؟ إحنا بصراحة وين بنروح فيها؟ يعني هلا الكل بخطر، فيش حدا مش جاي عليه الخطر إذا بنضل بهاي الطريقة. كل سنة بتيجي علينا أسوأ من اللي وراها، أسوأ. وإحنا بس يعني بصراحة إحنا بنردح، بس فكرة تنحط على الطاولة ما في عنا. إحنا صرنا نتداول المشاكل زي الناس، يعني زي الناس، وما عندنا حلول. بده ينحط برنامج مشان الثواني الأخيرة. حقيقة لازم يفكروا أكثر من هيك، قيادتنا الكبيرة لازم تفكر بعمق أكثر من هذا الإشي.